أنجود. مرحبا، اليوم ثالث يوم العيد، بدنا نروح عند تيتا ونعيد عليهم ونودع بنت خالتنا. هاي أنا لبستي، لبست هذا البوت نفسه، لبست هذا الأوفرهول وعملت شعري. أنا لبست الأوفرهول نفسها، وأنا شوفوا شنطتي كندرتي، هاي بلوزة زي الفستان، وهي شورت وهي بوت. بس نروح رح نعمل حنة احنا وبنت خالتنا. هاي الاستيكرات نحطها وين ما بدنا على ايدنا ونختار شكل، بعدين نحني فوقها. يلا خليكم معنا. أخذت تربيتي، يلا. وينك؟ خايفة خايفة خايفة. أخذت هاي اللعبة. أسرع أسرع أسرع، ما أقدر أسرع. وهلا وصلنا عند تيتا. هلا كل واحد سنة، خلينا نشوف مين راح يفوز. Oh yes، برافو. هاي جود 3 وهمس 3 ومؤيد 1. يلا كمان 1 يا مؤيد. هاي أنا صرت 4. ضايل 1 لمين؟ أنا. إيه مؤيد. خلص مؤيد، أعطيها لمؤيد. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 4. عملت لكم اليوم دوالي غير شكل. وي صح، حاسة حالي بلشت أخبص. يا عيني. وهلا بدنا نحني. يلا اختاري الشكل يا شهد. أنا؟ تختاري. اختارت زيك. كلكم هاي تقريبا. خلينا نشوف كيف بدها تطلع. طلعت شوي لبرا. هيك هموس خلصت، هلا بنستناها تنشف. Okay خليها تنشف لا تتحركي. ايوه هون هون هون. خلصناها، هلا بدنا نخليها تنشف. شو رح تختاري؟ هاي وهاي هدول. حبيت احط هدول. وهلا دول ليان اختارت هذا الشكل. يا My face. يلا رح نشوف شهد هلا شو صار معها. Wow حلوة. يلا بعد. شوفوا ما أحلاها. Wow جوجو حلوة بتجنن. وهيك احنا خلصنا الحنة، هي مو كتير زبطت بس يعني جينا على الألعاب. كمان.